اليوم غنحضر معكم الفقاس ديال زمان ديال ال confiture، كيجي رائع. اللي غنحتاج فيه 3 ديال البيضات، قبصه ديال الملحه، 10 غرام ديال ال vanille poudre، وغنخلط مزيان. غنضيف نص كاس ديال سنيده، الكاس يكون ديال العنبه، ونخلط مزيان تذوب لنا سنيده مع البيض. وغنضيف نص كاس ديال الزيت، ربع كاس ديال الحليب، وغنضيف واحد الخماره صافي. وغنجمع بالدقيق. انا عندي هنايا نص كيلو ديال الدقيق. غنجمع العجينة. هنايا شاطتو ليا 3 المعالق ديال الدقيق من داك نص كيلو. العجينة تكون خفيفة صافي. هنا من بعد ما عجنت قسمتها على جوج. عندي هنا ال confiture واللوز. هنا غنسرح العجينة، ما تكونش رقيقه، تكون غليظة شوية صافي. غندير لها واحد الطبقة ديال ال confiture تكون غير رقيقه، وغنرشها بكاوكاو اولا اللوز اللي عندكم، كون كاسي محمر، اولا تقدروا ديروا غير القرفه، حتى القرفه كتجي فيه زوينة صافي. وغنجمع البودانات ديالي هذه ديال الفقاس، دهنت الطاوه بالزيت وحطيتهم فيها. هنا عندي شوية ديال الحليب وشوية ديال النسكافيه غندهنهم. تقدروا تدهنوا بالبيض اولا بلاش كاع، وتقدروا تقبوهم بشي cure-dent، ندخلهم الفران بارد، طيبوهم الطياب ديال الفقاس العادي صافي. هنا من بعد ما طاب لي نص طيبة خليته تبرد مزيان، وغنقطعو وغندخلو الفران يتحمر على جوج جوايه. وهذا هو الشكل ديالو. نتمنى ان شاء الله يعجبكم. بالصحة والراحة.